زبائن مركز وشركة الوسام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعلمكم بوصول كمية من حساسات التيارات TPMS من شركة اوتيل بالتردد 433. لطلب الحساسات اتصلوا بينا بالرقم 077 056 52 865. مركز وشركة الوسام، الوكيل الرسمي لشركة اوتيل في العراق. طبعا وصلتنا كمية اكثر من 1000 حساس، حساسات TPMS من شركة اوتيل. هذا الحساس جنرال يرهم على اغلب انواع السيارات. مع تحيات مركز وشركة الوسام، الوكيل الرسمي لشركة اوتيل في العراق.